Coucou البنات، السلام عليكم، كي راكم خياتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا bien، صحتكم لاباس، وليداتكم، اهاليكم، ازواجكم، ان شاء الله كامل تكونوا بصحة جيدة يا ربي. حبيباتي واش راكم مع هاد البنات؟ الامطار، البروده، كاين شي بعض الولايات اللي طاح فيهم الثلج، الله يبارك. فرحنا بهذه النو البنات. ان شاء الله اللهم غثنا غيثا نافعا يا رب. المهم حبيباتي، هاني toujours نبغي نجي نطلع عليكم خطره على خطره، نبان لكم. على بالي توحشتوني، même انا توحشتكم، ليكم وحشة كبيرة البنات. كاين اللي والفوني، كاين اللي يبغوا يسمعوا من ذاك لذاك la voix تاعي. هاني عاودت وليت لكم البنات، واكيد ما راحش toujours نجي خاويه. جيت البنات نشارك معكم تحدي الحصاله تاعي تاع بيت الخزين. البنات مازلني مواصلة فيها، غير ما درتش la vidéo برك. هذا وين كتب ربي باش ندير لكم la vidéo، و même temps راح نوري لكم مشترياتي لبيت الخزين. البنات راح نجاوب على التساؤلات قبل ما تبدو البنات تسقسوني. راح نبدا نجاوب على الاسئله. كما تعرفوا البنات، انا كل شهر مخصصة مبلغ تاع 100 mille لبيت الخزين تاعي. وراه عندي البنات البيت الخزين، مازالني ناكل من بيت الخزين تاعي، الله يبارك، ربي يطرح لي فيه البركه، الحمد لله يا ربي. درته غير تاع 4 شهور، mais الحمد لله نشوف في روحي مازال شهر فيفري ومازال نزيد ناكل منها ان شاء الله يا ربي. مع تعرفوا تاني راني دايرة كرطونه رمضان وراني دايرتها بال double البنات، معناتها شهر مارس وشهر افريل ناكل منهم والحمد لله يا ربي. تما بيت خزينها مطول بزاف، على هذه فضلت البنات، و même temps ما لقيتش وين نحط المشتريات تاع بيت الخزين. على هذه فضلت البنات ندير حصاله كيما هكا تاع 50 يوم البنات. ماشي 50 يوم، 50 خانه، يعني وقت اللي كان عندك تحطي، ماشي شرط تحدي المبلغ هكا، قادرة تحدي المبلغ وكي يكون عندك ثاني تحطي عادي. l'essentiel تعمري في الحصاله تاعك. الوقت اللي تكمليها تصيبي روحك عندك 1,275,000 في هذه 50 خانة. معناتها راهي هنا 50 خانة البنات، هنا خمس خانات على 10 خانات. في كل خانة واش تحطي؟ هنا كاين 1000، 2000، 3000، 15,000، 16، 17، حتى ل50,000. أكبر مبلغ في هذه الحصالة هو 50,000 البنات. على هذه فضلت ندير الحصالة. وهادو المشتريات البنات ما قبل. كيما شفتوا البنات، الازمة تاع القهوة عندي وين داروا لها السعر تاعها مقنن. شفتوا القهوة كانت خلاصت البنات، كان الزوج تاعي وعدني القهوة والسكر والزيت يجيبهم لي هو من عنده. صاي البنات، معناتها خاطي هذا المبلغ اللي محداته كل شهر. voilà باش نكونوا متفاهمين البنات. نخلو حصة من بعدا ونكوشو مع بعضياتنا. نروحوا البنات. اول حاجة كان جابها لي البنات وكنت شاركتها معكم هي القهوه. كان جاب لي ربعه تاع arôme البنات. انا راني مبدله parce que القهوة البنات كي تلقوها هكا تلقوها مفشوشه، شغل خارج النفس تاعها، يسمى ما بغيتش نخليها هكا، نبغيها هكا قهوة تكون هكا cachetée très bien، الهواء ماشي داخلها. بدلتهم. واكيد البنات انا ما راحش نقول لكم واش تمدوا واش ما تمدوش، mais كي تكون عندكم حاجة زيادة ولا كامل مدوا صدقه عليكم البنات، ما تلقوها غير قدامكم. ياك الصدقة تجوز لك كي تكوني حيه، كي شغل تموتي ويصدقوا عليك ما توصلكش كيما تصدقيها بيدك. هذه هي البنات، انا راكم كبار وتعرفوا الصداقه، تعرفوا كل حاجة. انا غير كي قالت لك وحده نكاكيكم ونفكركم برك، هذا ما كان. مانيش نقول لكم صدقوا وديروا وعملوا، لا لا، كل واحد كاع انا نعرفه. بصح كل وحده وتصدق بواش عندها البنات. و surtout البنات الصداقة تاع الشهر تاع la paie، الصدقة تاع la paie البنات، والله العظيم غير تطرح لكم بركة كبيره، وعن تجربه راني مجربتها. المهم البنات نكملوا. قلت لكم كان جايب لي 4 paquets تاع قهوة تاع arôme، كنت شاركتها معكم في من بديت التحدي تاع الحصاله. وعاود البنات جاب لي تاني 4 paquets واحد اخرين، زوج arôme وزوج ميل. على هذيك البنات انا كنت الحمد لله يا ربي مديت، تما كانوا عندي 8، مديت 3. هذا واش بقى لي البنات، بقاو لي 5 باكيات. والبنات. اكيد كي راح تجيني خرجه اللي لازم فيها نخرج القهوة والسكر راح نحي من البيت الخزين تاعي. ça y est البنات، parce que هذا البيت الخزين تاعي راني دايرته من مورا شهر تاع افريل. ça y est فهمتوني البنات؟ افريل تسمى من ماي غادي نبدا نجدد في البيت الخزين تاعي، نبدا نعمر فيه. على هذه البنات تسمى كل حاجة مطولة عندي. على هذه فضلت البنات ندير بيه الحصاله، ما فضلتش نشريهم هكا parce que déjà ما لقيتش وين ندس، ما نكذبش عليكم البلاصة اللي كنت ندس فيها راهي plein. على هذه البنات قلت لكم تسمى بقاو لي غير 5 كما راكم تشوفوا، 4 اللي جابهم لي الزوج و4 الاخرين مديت 3 منهم وبقات لي وحده. تسمى دوكا البنات عندي 5 باكيات تاع قهوة كما راكم تشوفوا، بقاو لي 5 قهوة. وكما السكر البنات، كما شفتوني البنات هذا الشهر انا شريت 4 كيلو تاع سكر. ça y est البنات عندي في البيت الخزينة، عندي شناكل البنات. ça y est البنات ما تقولوليش ماش عندك هاكي تشري، لا البنات راه عندي شناكل في البيت الخزين تاعي، مازال باقي لي. انا في الشهر نستعمل كيلو البنات، كيلو يكمل لي الشهر، parce que انا الصوالح الحلاوي بزاف مانيش نخدمهم. ça y est البنات déjà كوني نخدم كوني نشارك معكم، مانيش نخدم الحلاوي بزاف، تقريبا مانيش كاع نخدم. والقهوة نشربها من ذاك ومن ذاك ما نشربهاش كاع. على هذه انا كيلو يشد لي شهر وراني غير وحدي، تسمى غير انا والطفل تاعي اللي نسكروا القهوة، الزوج ما يشربش القهوة تاع الدار. على هذه البنات هذه 4 كيلو خليتها في البيت الخزين تاعي. كي خليتها في البيت الخزين تاعي كيما قلت لكم البنات تجيني خرجه راح نحي السكر ونواسيهم. déjà انا normalement جايتني خرجه mais ما على باليش وين تنخرج. l'essentiel دايرة في راسي بلي القهوة والسكر راح نقلع منهم. كما راكم تشوفوا هاي عندي 4 كيلو تاع سكر، هذا شريتهم البنات من مصروف الشهر. هاي البنات هادو شريتهم من مصروف الشهر. القهوة الزوج جابها لي من عنده، السكر مازال ما شراليش هو من عنده البنات. زاد ثاني جاب لي الزيت البنات، جاب لي الزيت، جاب لي زوج باده تاع زيت كما راكم تشوفوا تاع 5 لتر، وراهي voilà ها تاع إيليو. هذه جاب لي زوج باده تاع زيت، قال لي خبيهم ونصيبهم البنات. و même temps في الزيت البنات، سيره الزيت ندور لكم كاميرا شوية. في السيرة تاع الزيت البنات تعرفوني انا اني دايرة اختصاص تاعي في الزيت. عندي كل شهر البنات زوج يوطرو تاع زيت ولا زوج يوطرو تاع الزيت ولا 3 يوطرو. هذه كل قرعه نحي منها الربع، كل قرعه نحي منها الربع نديرها هنا البنات. لازم نقتصد البنات. صحيح حبيباتي. شوفوا البيدونه وين راهي، هنا تكون بالك زوج يوطرو هكا ولا قريب النص، خصها شوية تولي للنص البنات. هذا هو الاقتصاد البنات، اقتصاد يجيك من البيت تاعك. صحيح حبيباتي، اقتصاد راح يجيك من البيت تاعك، ما تقولي لي لا هاك لا هاك. نزيدو البنات المواد التنظيف. مواد التنظيف البنات كما قلت لكم انا كنت دايرة البنات تحدي تاع 20 دينار تاع 2000، هذاك تاع 2000 مازال ما كملتش البنات، دايرته باش نشري به مواد التنظيف. صحيح البنات مازال ما كملتهش ومازال ما شريتش بيهم. اكيد نهار اللي نكملها البنات راح نفتحها معاكم، وداك الصرف راح نلمه نرده بيه ونروح نشري ونشارك معكم مشترياتي. روحوا البنات ال cosmétique. شوفوا البنات هنايا هادو اوان كيما شفتوني البنات، هادو راني شريتهم في مشترياتي تاع الشهر البنات. انا كانوا عندي مقبل اوان في البيت الخزين تاعي، كانوا باقي لي زوج، وحده جبتها وحده قعدت في البيت الخزين تاعي، زدت زوج راكم تشوفوا، زدت زوج تاني. زدت تاني les lavettes البنات، كنت جبت 3، هاني خبيت زوج وحده راني نستعمل فيها. والبنات كي نخبي في البيت خزين ماشي معناتها راح نمنع روحي باش ما نروحش نجبد منه ولا لا، بالعكس حبيباتي نجبد منه عادي. وهنا البنات هادو lingettes كانوا عندي، هادو من قبل كان الزوج شاري لي 3، هادوك 4 ب 20 mille، وبقات لي هادي، بقات لي وحده منهم، كانوا باقيين زوج، عفوا كانوا باقيين، بقات غير هادي وحده منهم، الاخرين كامل استعملتهم، هاي باقية في البيت الخزين تاعي. وهادو البنات هادو شريتهم في الولاية تاع شلف، لقيتهم 6 20 mille، 6 20 mille. ايا ديت انا 3. 26 mille البنات. دقيقة، ديت انا ثلاثة وعطيت لاختي تاع شلف، عطيتها ثلاثة، كنت وعدتها نشري لها منهم، عطيتها ثلاثة، وثلاثة تاوعي البنات تاني مديت منهم وحده لاختي، مديتها ال bébé تاعها، وكانوا باقي لي زوج. هاني نخدم بوحده، وهذه راهي cachetée مبلعه، معناتها راهي في بيت الخزين. نروحوا للبنات تاني، هذا papier hygiénique هذا اعزكم الله تاع les toilettes. من قبل البنات كان خلاص لنا، شرا الزوج وزدنا شرينا في المصروف تاع الشهر البنات، شرينا في المصروف تاع الشهر. normalement هذه تاع مصروف الشهر، parce que الزوج كان جايب تاع 6، يجوا فيها 6، هذه فيها 4 هكا البنات، هاكم تشوفوا يجوا هاك زوج هنا وزوج من هنا. كان شاري تاع 6 وهذه تاع 4، خبيتها في البيت الخزين تاعي. والبنات هادو تاني شوفوا، هادو تاع الصبيغه، هذه البودره تاع شيك وهذا l'oxydant. هادو البنات كانت اختي شراتهم، كانت كي كنت في ولاية تاع شلف كانت باغية تصبغ شعرها، شرينا هادو شغل هي انا زدتها حاجة قليله، mais كي بقى لها قلت لها ما عندك ما ديري بيه، عطية لي انا نصبغ به شعري. mais في l'affaire البنات انا شعري راه يطيح لي بالبزاف، على هذيك ما بغيتش ن risquer ونصبغه، قلت خليهم معليش، la date تاعهم ما بعيدة، راكم تشوفوا حتى 2027. وهذه وراي la date تاعها، دقيقة، هذه la date تاعها ثاني حتى 11 2025، يسمى راهم محلولين البنات. هيا قلت خلي حتى مور العيد ولا ما في العيد، ولا اذا لقيت شعري بدا يتكاثف نصبغه ونشوف. على هذيك راني خليتهم تاني في البيت الخزين تاعي حبيباتي. هادو هما كانوا مشترياتي حبيباتي البيت الخزين تاعي كما تعرفوا. voilà نواسيو معكم هكا باش كلشي يكون باين على عينكم. وهنا البنات نروحوا للحصاله تاعنا. ما بغيتش نحطها لكم وحدها، بغيت هكا نوري لكم المشتريات اللي راني شريتهم من البيت الخزين تاعي، و même temps نشارك معكم الحصاله. دوك البنات كيما شفتوني من قبل انا بديتها في الشهر تاع ديسمبر، عفوا بديتها في الشهر تاع نوفمبر. قلت لكم كل شهر نحط فيها 100 mille البنات. كنت حطيت من قبل، شوفوا كنت cochit على 50 وعلى 49,000 وعلى 1000 voilà. ودوك هاي 100 mille واحدة اخرى معانا ندخلها معاكم. بسم الله، اللهم بارك في رزقنا. voilà دوك البنات راح ن cocher على 48 و47 و2000 و3000. ça y est البنات هكا نوخر على روحي هادو الكبار parce que هادو منا ساهلين. ça y est البنات ن cocher على 48، بسم الله، ن cocher على 47. وحسبوا لها البنات كي تحسبوا 48 و47 و2000 و3000 تلقوها 100 mille. ن cocher على 2000، ن cocher على 3000 parce que البنات شوفوا كي تكونوا محدين مبلغ تاع 100 mille قادرين تبدو من هادو بالكبار خير من اللي تبدو بالصغار، parce que علاه هكا تجيكم بالترتيب. 50,000 تت cocha direct، 49 ت cocher معاها 1000، 48 ت cocher 2000، تما كيما ت cocher منا تبدي انتي منا وهي تعاودي ت cocher معاها منا، ça y est فهمتوا؟ تبدي منا تروحي لمنا، ça y est فهمتوني البنات؟ هكا تكملوها. وهذه راني مجربتها البنات، انا هذه الحصاله تاع 50 خانه او 50 يوم. هذه البنات اللي بديت بها اول بيت خزين ليا اللي كان ما شاء الله وجاب 7000 الف مشاهده، الله يبارك. اللي ما شافتهاش البنات تروح تدخل القناة تاعي وتشوف، normalement العنوان تاعه بيت خزيني المتواضع. وكيما شاركت معكم بيت خزين تاعي البنات انا كنت مستهلكه منه parce que انا شريته قبل ما نفتح القناة، عمرت بيت خزين تاعي قبل ما نفتح القناة، c'est pour ça على هذيك. ما شاركتكمش كيما شريتها كاع الجدية، وشريته غير بهذا التحدي تاع 50 خانه البنات. راهو مليح، جربوه معايا وردوا لي الخبر. واللي هي باديه معايا في التحدي تشارك معايا حبيبتي، قولي لي بلي راني باديه التحدي معاك باش نعرف روحي بلي مانيش وحدي حبيباتي. هكا انا نحفزكم بالتحديات، وانتم même نتوما كي تقولوا لي انني دايرة معاك التحدي وانني مشاركة معاك التحدي وهاويني واصله، même نتوما تشجعوني البنات باش انا تاني ساعة ساعة نحط في التحدي تاعي ونولي نشارك معاكم. صاي البنات، وتاني هاد المشتريات راني قلت لكم منين جبت دراهمهم وكيفاش شريتهم باش ما يبقوش التساؤلات هادوك يطرحوا في رسانكم. voilà البنات، هادو هما اللي هم في البيت خزين تاعي. وراه عندي البنات، ما عندي قلت لكم مازالني ناكل من البيت خزين تاعي، و même ال cosmétique مازال ما شريتش. عندي شوية cosmétique، حاجة قليله، mais راه عندي الحمد لله، زعما راني كافيه ووافيه. صاي البنات، زعما كاع نشري هادوك غادي يبقوا زيادة للشهوره اللي جايين. هذا مكان. واش راح نقول لكم تاني البنات؟ البنات قولوا لي في les commentaires اذا نشارك معكم. راه وصلني colis من الخارج، ما على بالي ما كنت راح نشارك، ومن بعد قلت خليني نسقسيكم من قبل اذا كنت باغيين تعرفوا واش وصلني. هي مش حاجة كبيرة، mais معليش اذا حبيتوا نشارك معكم البنات ال colis، ونشارك معكم مشترياتي تاع الشتاء، ملابس الشتاء. صاي فهمتوني البنات؟ ايا قولوا لي ونشارك مع خياتي. au même temps تاني قولوا لي اذا نشارك معكم مشترياتي تاع الاواني اللي راني شاريتهم، ولا نخلي حتى نزيد نشري صوالح واحد اخرين وندير لكم فيديو واحد. هيا البنات قولوا لي، parce que راني حايره شوية في هذا الموضوع. جاوبوني في les commentaires. وحبيباتي ما تنسونيش في ال j'aime هذاك و commentaire حلو، ودعموني حبوباتي، و partagez les vidéos باش العائلة تاعنا تكبر عفوا. واللي ماشي مت abonné حبيبتي ت abonner وفعلي زر الجرس حبيبتي باش يلحقك كل جديد. ايا bisous البنات.